ها هم زوج ثقوب اللي درناهم الفوقه باش نحطو ال meuble. Voilà، هني هذه c'est la cornière. اذا le meuble راح يتكى على la cornière تاع الالومنيوم، زائد زوج ثقوب، واحد الفوق لهنا، الاخر راهو لهنا. شفتو كان طاح لي ال vis تما في الضيق، ومن بعد هنايا تكير هدايا جبدته بالمتره هذيا. ما كملنا تثبيت البلاكار فوق، انا درنا le niveau هذاك الكبير. شوفوا la bulle d'air راهي في الوسط، اذا البلاكار تاعنا راهو على مستوى واحد. حنا كي نحبوا نتاكدوا من ان الخدمة تاعنا مليحة، toujours نستعملوا هاد الاله هذه اللي واسمها le niveau. هاد le niveau يجي فيه، ولا راكم تشوفوا هنا كاين واحد la bulle d'air، يعني واحد النقطة تاع الهواء، هي اللي تعطينا الادلة على انه le placard ولا الشيء اللي ثبتناه راهو على مستوى واحد. كما شفتوني مقبله بلاصيتو le niveau الفوقه كانت la bulle في الوسط، اذا المستوى تاعو راهو قباله. وهنا في ونفس الشيء استعملنا le niveau في الاسفل وخرجت لنا la bulle d'air، هذيك نقطة الهواء في الوسط، اذا le placard تاعنا راهو على مستوى واحد. Le meuble تاعنا حبسناه لتما، وعلاش؟ كيما راكم تشوفوا لهيه كاين une bouche d'aération، le cache هذاك خدمة لي مول الومنيوم. نكبره لكم شوية باش يبان لكم خير. كيما راكم تشوفوا le meuble هنايا درنا زوج بيبان، هنايا درناه fermé. وعلاش؟ Parce que هنا ما نقدرش ندير باب، ما كاش كيفاش تفتح، ce qui fait que حنايا ندخلوا الحوايج هكذا. Donc ربحنا هذاك le fond. هاد le meuble عندي بزاف حوايج راح ندير فيهم، y compris يعني même القش تاع ال bricolage تاع راجلي راح نديرهم لتما. عنده بزاف هكذاك les boîtes dans ce genre-là، راح نستفهم له كامل لتما، ونزيد القش الفوق تاني. وما ننساش بلي عندي au fond عندي تاني واش ندير les boîtes لداخل. نزيد لكم اضافه، هاد le meuble مخدوم ب le bois rouge، مصبوغ بالابيض، والثمن تاعو هو 1,400,000. في الاخير نقول لكم ان شاء الله استفدتوا la vidéo تاع اليوم، ونقول لكم الى لقاء قادم ان شاء الله مع قناة لبنى quotidien. مع السلامة.